يرقد علينا الفجر مازال ما دنش. نعم شو راني في الاخر ولا؟ يا ربي ارقد. راكي هنا يا وراح نصلي النافله ما نصليهاش ولا؟ يرقد يعطيك مرقد ارقد. تحية علينا يا رزاق يا كريم. ايه عليك يا ربي. يا هلا بيك. اليوم الحية بكري شوية يا اخي، لاباس؟ ها ما صرات والو. شوف يا عمي، انا ما نحبش واحد يقلع الجاهلية، مع العلم اني كاره مقلة. فوتني احكم سابعك كانش كيفك. يوني الهضرة الزايدة عليها هذه يا اخي. انا بيك تفهمنا، لازمك بلاصتك انت راهي تجي غير بعد المغرب. يا كبري انت درك راك بكري شوية. ها سيدي ارواح قبل المغرب بشوية ان شاء الله. ترحي ياسر، ترحي ياسر، وانت حتفهم ولا حتخرج ولاها. عندي مندير مشكل بالك بقضيه، عجبتك ولا نبدلوها لك؟ عجبتني المشراك. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف يا تهامي، تهامي تقطع تهامي. شوف راهي نهار كامل مقفول. المدير وصاني عليك. خير ان شاء الله. ان شاء الله الامور تعجبك. على كل حال يعطيكم الصحة. شنو لازم العبد يخرج يرتاح شوية. شنو حبيت نسقسيك برك. تفضل. السمانه هذه كي نخرج انا نقدر نجي نعاونكم شوية؟ كيفاه؟ والله انا تربيت في الكشافه ونحب العمل التطوعي دي. ها عمي التهامي تبالي بالنسبة لي ترتاح خير. ايه نرتاح. ما تعرفيش خونا مليح. كيفاه؟ والو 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 نهضر برك. تفضل عمي التهامي.